إذا خرج لك هذا الفيديو في الليل وكنت خواف، غير دير حفل للفيديو وخليك يطلع النهار وتفرج. كامل سمعنا أنه الواحد كي يبكي في التواليت حاجة مش مليحة، على خاطر ممكن يتعرض للمس الشيطان. هذه الأخت من ولاية سيارت عندها ولدها قبيح بزاف، surtout كي يجوها ضياف يزيد يهبل ويبدا غير يقباح. واحد المرة جوها ضياف وهو قاعد غير يعيط ويجري ويكسر. يماه كي دارت شافت نسا يتغمزوا ما بيناتهم على ولدها، ناضت رفداتو شبعاتو ضرب وخلقت عليه في التواليت. مور المغرب كي راحوا ضياف سمعت ولدها يبكي ويخبط في الباب، كي راحت فتحت له ما لقاتوش. هنا حكمها ال choc، وكي عاودت قفلت الباب عاودت سمعت صوت ولدها يبكي، زادت فتحت ما لقاتوش. المهم راحوا خبروا الشرطة، قالوا بالك هرب وما شفناهش. بصح يماه بقات ليل كامل تسمع في البكا والعياط تاعو. مع الصباح كي جابوا الراقي قال لهم جيبوا كفن وحطوه في التواليت ليلة كاملة. داروا كيما قال لهم الراقي، وغدوة من ذاك كي فتحوا الباب التواليت ما لقاوش الكفن. هنا الراقي قال لهم للأسف ولدكم قتلوه الجنون من كثرة أنه كان يعيط ويبكي وأزعجهم بالعياط تاعو.